صباح الخير. صباح النور. كيف حالك؟ بخير والحمد لله. أنت هنا مع من؟ أنا هنا مع والدي. وأين والدك؟ كان هنا منذ دقيقة، ولكن لا أعرف أين هو الآن. لا تقلق، ما اسمك؟ اسمي شاكر عبد الغفور الأسيوطي. ما جنسيتك؟ أنا مصري. كم عمرك؟ عندي 10 سنوات. هل تعرف عنوان أسرتك؟ نعم، أنا أسكن في فيلا رقم 4 في مجمع الزهور بمنطقة الغراف. هل تتذكر رقم هاتف والدك؟ نعم أتذكره. رقم هاتف والدي 758-4321. السيد عبد الغفور؟ نعم. أنا جاسم، رجل أمن في مول إزدان. ابنك شاكر معي الآن، لا تقلق. حقا؟ الحمد لله. أين أنتم؟ نحن بجانب البوابة رقم 3. سأكون عندكم بعد دقيقة إن شاء الله. شكرا جزيلا سيد جاسم. عفوا سيد عبد الغفور، لا شكر على واجب. إلى اللقاء. إلى اللقاء. صباح الخير. صباح النور. كيف حالك؟ بخير والحمد لله. أنت هنا مع من؟ أنا هنا مع والدي. وأين والدك؟ كان هنا منذ دقيقة، ولكن لا أعرف أين هو الآن. لا تقلق، ما اسمك؟ اسمي شاكر عبد الغفور الأسيوطي. ما جنسيتك؟ أنا مصري. كم عمرك؟ عندي 10 سنوات. هل تعرف عنوان أسرتك؟ نعم، أنا أسكن في فيلا رقم 4 في مجمع الزهور بمنطقة الغراف. هل تتذكر رقم هاتف والدك؟ نعم أتذكره. رقم هاتف والدي 758-4321. السيد عبد الغفور؟ نعم. أنا جاسم، رجل أمن في مول إزدان. ابنك شاكر معي الآن، لا تقلق. حقا؟ الحمد لله. أين أنتم؟ نحن بجانب البوابة رقم 3. سأكون عندكم بعد دقيقة إن شاء الله. شكرا جزيلا سيد جاسم. عفوا سيد عبد الغفور، لا شكر على واجب. إلى اللقاء. إلى اللقاء.